في سنة 73 بعد ما تخرجت من الولايات المتحدة الأمريكية، عملت مستشار في الديوان الملكي. نعم. كلمني عن بداية التعيين، الآن تجربة جديدة في الحقل الوظيفي. خليني أسبق التعيين بشيء حصل بيني وبين الملك فيصل الله يرحمه. كان هو الله يرحمه يعني يأخذ قيلولة بعد الغداء مدة نص ساعة ثم يتوجه للعمل، وكان في مصيف في الطائف. عندما أتيت له وكان نيتي أقول له يعني أنا الآن يعني بعد هالسنين هذه في الدراسة وإلى آخره، أرجو أنك ترشدني على إيش اللي ممكن يعني أعمله في المستقبل. فكان هو خارج من فترة القيلولة ونازل على أساس يروح للديوان. فالكلمات اللي طلعت مني أنه يعني طال عمرك أنا أبحث عن وظيفة. وقبل ما أكمل طالع فيها باستغراب وقال لي أنا ما وظفت أخوانك، تبيني أوظفك؟ راح دور لك على وظيفة بنفسك. الله يرحمه. طبعا ما مداني أفسر له أنه ما كان هذا القصد، يعني إني أبحث عن وظيفة وأبغاه يوظفني. أنت كنت بتوجيه وين أفضل مكان. إيه. وحتى ذكر لي مثل عربي الله يرحمه، قال لي صاحب الولاية لا يولى، أو طالب الولاية لا يولى. المهم وراح يعني بنفرة كذا منه لي أنا. المهم صار التوظيف في الديوان الملكي، وهذا كان في شهر 9 من عام 73. وبعدها بأسبوعين أو 3 نشبت حرب رمضان. حرب 73. حرب 73. أنت هنا كنت في مكتب الاتصالات الخارجية. مكتب الاتصالات الخارجية. طبيعة العمل شنو كانت؟ مكتب الاتصالات الخارجية أنشئ في الديوان الملكي تحت لجنة كانت تسمى اللجنة الخاصة بالديوان الملكي. رأسها الله يرحمه الأمير سلطان بن عبد العزيز، وعضويتها كان الأمير نواف بن عبد العزيز اللي هو أيامها كان مستشار خاص للملك فيصل، والدكتور رشاد فرعون اللي هو كان أيضا مستشار للملك فيصل. ورئيس مكتب الاتصالات الخارجية كان الله يرحمه الشيخ كمال أدهم اللي هو خالي من جهة الوالدة الله يرحمهم. فملف أو عمل مكتب الاتصالات الخارجية كان ينقسم إلى شقين. الشق الأول اللي هو التعامل مع الوضع في اليمن تحت إمرة الأمير سلطان الله يرحمه، لأنه الشيخ كمال أدهم في الستينات الميلادية ما سبق ذلك كان يكلف من قبل الملك فيصل بمتابعة قضية استقلال اليمن الجنوبي من الاستعمار البريطاني. ثم أثناء الحرب الأهلية في اليمن الشمالي في نفس الفترة أيضا كان مكلف بالتنسيق مع بعض أجهزة الاستخبارات الأجنبية في متابعة الأمور في اليمن الشمالي في ذلك الحين. فهذا كان الملف الأساسي لمكتب الاتصالات الخارجية. نبع من الاتصال مع الأجهزة الأجنبية الاستخبارات الأجنبية أنه يكلف مكتب الاتصالات الخارجية قبل ما أتوظف فيه هنا بالتنسيق مع كافة الأجهزة الاستخباراتية الأجنبية الغير سعودية يعني العربية والغربية. أي نعم. فمصر، المغرب، الأردن، دول مجلس التعاون قبل ما تدخل في مجلس التعاون، كلها كان الشيخ كمال أدهم ينسق معها في مجال الاستخبارات وتبادل المعلومات. هذا كله قبل ما أنت تنضم للمكتب. فلما أنا توظفت في المكتب هذا وقامت حرب رمضان، طبعا
تبادل المعلومات بين المملكة وبين مصر عن الحرب كان يتم عبر مكتب الاتصالات الخارجية. والله يرحمه أشرف مروان رئيس جهاز الاستخبارات المصري، جهاز لا من المكتب الرئيس محمد أنور السادات. أيضا هناك في مكتب أنور السادات أنشئ مكتب اسمه مكتب الاتصالات الخارجية كان يرأسه أشرف مروان، هذا قبل ما أنا أتوظف. فصار أشرف مروان والشيخ كمال أدهم الله يرحمهم يأتوا ويذهبوا من مصر بمعلومات أو بأشياء أخرى تتعلق بالأوضاع في حرب رمضان. فانخرطت في هذا العمل. كنت أكثر في الملف المصري يعني لأنه أيامها كانت حرب رمضان هي مسيطرة الشيء المهم. أي وصارت يعني تبادل معلومات وإلى آخره بين البلدين قائم على قدم وساق. فهذا اللي يعني هذه كانت باكورة عملي. يعني العمل الميداني، خلينا نقول العمل الميداني أكثر في البدايات كان مرتبط أكثر يمكن منصب فيما يخص ملف مصر وملف حرب 73. العمل الاستخباري أي نعم، تبادل المعلومات عن ما يجري وإلى آخره. حرب 73 بحكم العمل الاستخباراتي اللي كان موجود، كنتم متوقعين نشوب الحرب؟ أنا ما كنت على اطلاع بشيء من ذلك، لكن استنتاجي أنه الرئيس أنور السادات الله يرحمه والملك فيصل كان بينهم تفاهم. ومما بلغني طبعا أنه الملك فيصل طلب من الرئيس أنور السادات أنه إذا قامت حرب نتمنى ونتطلع أنها ما تنتهي بسرعة، حتى يتسنى لي أنا كفيصل بن عبد العزيز والمملكة العربية السعودية أن نشحذ همم الأصدقاء والدول الأخرى لخدمة قضيتنا في الحرب هذه، بحيث أن يكون في دعم أكبر لمصر، في دعم وتوفير هذا الدعم اللي حياخذ وقت. أما إذا انتهت زي ما انتهت حرب الأيام الستة فما حيمدينا نعمل أي شيء. فهذا كان الاتفاق اللي بين الملك فيصل وبين الرئيس أنور السادات حسب ما بلغني يعني. بس يعني التوقيت وتاريخ هذا أنا ما كنت على اطلاع إنه يعني متى حتحصل ولا كيف حتحصل. كيف كان الجو في محيطك بعد حرب 73، بعد ما حققت مصر في هذه الحرب تحديدا؟ يعني ايش اللي تغير خلينا نقول في المشهد؟ يعني اللي تغير انه مثلا يعني القضيه الفلسطينيه او وضع الاراضي المحتله تحرك، خاصه بعد وقف ضخ البترول عن الولايات المتحدة بالذات ومن تبعها من بعض الدول زي هولندا وزي البرتغال في ذلك الحين. دول العالم من أوروبا إلى اليابان إلى أفريقيا إلى آسيا إلى أمريكا اللاتينية كلها أصبحت مهتمة بما تريده المملكة بصفة خاصة والعالم العربي بصفة عامة. هذا مربوط بعد موضوع قطع النفط عن الغرب. الله والمواقف اللي اتخذت في حينها مش بس من المملكة،
يعني هي دول الأوابك زي ما تذكر هي اللي اتخذت قرار وقف ضخ البترول لهذه الدول. هذا الملف يعتبر من الملفات المهمة في تاريخ المملكة العربية السعودية. نعم. وتحديدا في تاريخ المغفور له الملك فيصل. أنا بستحضر بعض الشواهد في هذا الموضوع، لكن في العمل الاستخباراتي تأثير هذا القرار كيف كانت تبعاته؟ والله خليني أقول لك، يعني دول زي بريطانيا وزي فرنسا وبعض الدول الأوروبية الأخرى يعني ذهبت إلى أبعد ما يكون لتطلب ود المملكة العربية السعودية. وكان أيامها رئيس وزراء بريطانيا إدوارد هيث زار المملكة وقال فيما فهمنا يعني من آخره، أنا ما حضرت لقاءاته، أنه يعني بريطانيا ليس لها أي غرض من أنها تقف إما مع العرب أو مع إسرائيل، ولكنها ستسعى بما لديها أنه تبعات الحرب يكون برنامج سلام للمنطقة وإلى آخره، وأنه يعني نرجو أنكم ما توقفوا البترول عننا، عن بريطانيا. يعني هذا من المجريات الأحاديث اللي صارت في ذلك الحين. نفس الشيء بالنسبة لفرنسا، كان أيامها أعتقد الرئيس بومبيدو هو الذي خلف الرئيس ديغول، وزي ما تذكر ديغول أو أي بالضبط. فيعني وهكذا اليابان طبعا بدأت تهتم بالأوضاع عندنا في المنطقة، وبرضو الاتصالات يعني نرجو أنكم ما توقفوا ضخ البترول عننا وهكذا. فهذا كان بالنسبة للدول الكبيرة في العالم. طبعا علاقاتنا بالاتحاد السوفيتي والصين الشيوعية في ذلك الحين لم تكن قائمة، فموقفنا أو موقفهم هم ما كان يعنينا بصفة مباشرة، ولا كانوا يستوردوا بترول مننا ذاتها. هذا شيء. بعض المواقف اللي كانت يعني غريبة في ذلك الحين، وربما لو ترجع لما صرح به في ذلك الحين من المسؤولين نفسهم، مثلا العراق أعلنت أنها هي حتأمم مصادر النفط عندها، بس ما قالت إذا كان حتوقف ضخ البترول ولا لا. ليبيا معمر القذافي أيضا أعلن أنه حيأمم المنشآت البترولية عنها، ولكن لم يصدر منه أي شيء عن الالتزام بحظر النفط للولايات المتحدة وهولندا والبرتغال في ذلك الحين وهكذا. فالمحيط بصفة عامة كان في شعور أنه يعني بإذن الله يعني حيكون في تطور في إنهاء مشكلة الأراضي المحتلة وقضية فلسطين وهكذا. على الصعيد العمل نفسه، هل زاد خلينا نقول نشاط جهاز الاتصالات الخارجية هذا أكثر في العمل الاستخباراتي خوفا على حياة الملك فيصل بعد هذا القرار؟ ولا الوضع ظل طبيعي؟ لا، لم يكن هذا التوجه مطلقا، يعني بل يعني ما زاد فيه على سبيل المثال هو تواصلنا كمملكة عربية السعودية مع سوريا. طبعا سوريا كانت لا تزال في خضم تبعات حرب 67، والرئيس حافظ الأسد الله يرحمه يعني ما صار فيه علاقة بينه وبين الملك فيصل الله يرحمه إلا في مؤتمر سبق حرب رمضان، مؤتمر قمة عربي أعتقد كان في الجزائر أو في المغرب، ماني فاكر الحين، أعتقد في الجزائر. وصار الرئيس أنور السادات جمع بين الملك فيصل والرئيس حافظ الأسد في أول لقاء يجمعهم، أول لقاء يجتمعوا كرؤساء. أي نعم. فلما جانا كيسنجر بعد قيام حرب رمضان وزار الملك فيصل الله يرحمه، كان خط سير رحلته من القاهرة
الرياض العودة لواشنطن. وكانت العلاقات الدبلوماسية بين سوريا والولايات المتحدة لا تزال مقطوعة بعد حرب 67. ففي حديثه مع الملك فيصل سألوا الملك فيصل، قال له بعدنا فين حتروح؟ قال له حأرجع لواشنطن. قال له ليش ما تزور سوريا؟ قال له كيسنجر. ايوه، وكيسنجر رد عليه قال له يا جلالة الملك ما عندنا علاقات مع سوريا، واخشى انه يعني ما يستقبلوني. فالملك فيصل قال له ما هو صحيح، وانا حاتولى تدبير لك موعد مع الرئيس حافظ الاسد. وارسل الشيخ كمال الله يرحمه لدمشق لتدبير اللقاء مع كيسنجر، بين كيسنجر وحافظ الاسد، وصار اللقاء. وهذا اللي صار. يعني لما ترك الرياض راح لدمشق، وصار اللقاء بين كيسنجر وحافظ الاسد، وبدأت المحادثات يعني تأخذ منحى أنه مش بس الجبهة المصرية اللي حيصير فيها شيء من الانسحابات الإسرائيلية، ولكن أيضا الجبهة السورية. ولو تذكر يعني فك الاشتباك الأول والثاني تمت على الحدودين، حدود مصر مع إسرائيل وحدود سوريا مع إسرائيل بعد انتهاء الحرب. Mr. Foreign Minister, and friends, it is always a great pleasure for me to return to the kingdom, and I look forward to the opportunity to report to His Majesty about the talks that I have had on behalf of peace in the Middle East during this week. إنه دائما من دواعي سروري أن أجد نفسي زائرا المملكة العربية السعودية، ويسرني هذه المرة أيضا أن progress was made in establishing a negotiating process between Israel and Syria. لقد أحرزنا بعض التقدم في العثور على أو الانتهاء إلى نهج من التفاوض بين إسرائيل وسوريا. And the United States will spare no effort to promote disengagement on the Syrian front as well as on the Egyptian side. وإن الولايات المتحدة لن تألو جهدا في تحقيق عملية فصل القوات بين سوريا وإسرائيل مثلما نجحت وأنجحها الله في تحقيقه بالنسبة إلى الجبهة المصرية. And we consider this a first step towards a just and lasting peace throughout the Middle East. وإننا ننظر إلى هذه على أنها خطوة أولى فقط تجاه تحقيق السلام العادل للشرق الأوسط. When I see His Majesty, I plan in addition to discuss strengthening the already close and cordial relations that exist between Saudi Arabia and the United States. وعندما أحظى بالتشرف بين يدي صاحب الجلالة أنوي أن أرفع إلى جلالته بعض الفكر التي نتباحث بشأنها بقصد تقوية العلاقات الطيبة الودية القائمة بين بلدينا وشعبينا. On behalf of President Nixon, I want to express the great stress we place on strengthening the ties that exist between our two countries. وباسم الرئيس نيكسون يطيب لي أو أرى من واجبي أن أؤكد على وجوب أو رغبتنا في وجوب تقوية العلاقات المتينة القائمة والوطيدة بين بلدينا. I appreciate the very friendly words of my friend, the Foreign Minister, and I look forward to good, cordial, and extended talks with him and to the audience with His Majesty. وإنني أقدر كلمة الترحيب الطيبة التي تفوه بها معالي وزير الخارجية السيد عمر السقاف، كما أنني أتطلع بشوق إلى محادثات مع معاليه، وطبعا المقابلة التي سيكون لي شرف إجراءها مع صاحب الجلالة الملك.
قبل قليل كنت ذكرت اسم كيسنجر. نعم. استحضر أنا هني كلامك اللي ذكرته أنت في مايو سنة 2008، ذكرت أن جاءت رسالة من كيسنجر للملك فيصل لم تكن موقعة وإنما شفوية تحمل تحذير للمملكة العربية السعودية بأنها إن لم ترفع الحظر البترولي في مدة قصيرة فإن الولايات المتحدة ستتخذ كافة الإجراءات لحماية مصالحها. يتضح من الرسالة أنها تحمل تهديدا باستخدام القوة. ذهبت إلى الملك فيصل وأبلغته بمحتواها وتسلمها وقرأها ثم صمت برهة وقال خير إن شاء الله. كان في محاولة تهديد جدية من أمريكا؟ زي ما ذكرت يعني في ما قلته أنا سابقا فعلا يعني، وسبق ذلك طبعا أنه أثناء الحظر بدأت تطلع مقالات في الصحافة الأمريكية عن إمكانية احتلال أمريكا لمنابع النفط في الجزيرة العربية، وخاصة في المملكة العربية السعودية. وكان فيه ما اعتبر في تلك الأيام، وأعتقد أنه لا يزال حي، هو معلق سياسي أمريكي يهودي مناصر لإسرائيل اسمه إدوارد لوتوك، نشر مقال ما أدري هو في إحدى الصحف أو المجلات الأمريكية أنه هناك تفكير عند الولايات المتحدة لاحتلال منابع النفط في المملكة العربية السعودية. وضع خرائط ووضع يعني تصورات في حينها اعتبرت إشارة أو تنبيه أنه في الدوائر الرسمية الأمريكية هناك تفكير بمثل هذا الأمر. واللي بعدها جاءت الرسالة من كيسنجر للملك فيصل عن طريق CIA وليس عن طريق وزارة الخارجية، وعلى ورق أبيض بدون توقيع، ومجرد يعني ألقيت ككلمات من قبل مندوبة CIA في جدة ومطبوعة على ورق أبيض، وأنا نقلتها مباشرة للملك فيصل. ردة فعله شلون كانت؟ زي ما قلت لك يعني أنه طالع فيه كذا وقال يعني خير إن شاء الله. ثاني يوم الملك فيصل كان عنده برنامج الغداء العام في الديوان. ففي جدة كان لما يعقد هذا الغداء يأتوا إليه من يريد، ومنهم صادف أحد الأقرباء لي كان جاي من الرياض، وعلى عادته راح يتغدى مع الملك فيصل في الغداء العام، يعني غداء عام يعني غير مشروط بمين يأتي إليه. في المساء هذاك اليوم اجتمعت مع هذا القريب، والتفت علينا وأنا وأخواني يعني واللي كانوا موجودين، وهذا قال والله يا جماعة أنا اليوم تغديت مع المرحوم، ما قال المرحوم، مع الملك فيصل الله يرحمه، وما قد شفته من زمان منذ أن حرب 67 بأنه مبتهج بهالطريقة، يتحدث معنا كلنا في الطاولة ويأخذ ويعطي ويضحك وإلى آخره. أنا طبعا الليلة اللي قبلها سلمت تلك الرسالة من كيسنجر، فعلى طول تفكيري وتخميني أنه متأكد أنه الملك فيصل اتخذ هالوضع قرار حظر النفط، وأراد أن يظهر يعني عدم ريبة أو عدم خشية من ما وردوا في رسالة كيسنجر من تهديد، لأنه كان واثق بأنه لابد زي ما هذا القريب حدثني وقال لي أنه الملك فيصل مبتهج وإلى آخره، فلابد أحد من الناس حيبلغ، إما السفير الأمريكي ولا حيقول لأحد حيوصل يعني. فكانت رسالة منه هو، فكانت رسالة غير مباشرة للي موجودين إن بعد وصول هالرسالة الملك فيصل هو مرتاح جدا ولا يخشى شيء
من التهديد الأمريكي الأمريكي. طرق الباب مرة أخرى حوالي الساعة 10:30 11 صباحا، ودخل علي الطارق وقال لي الحرس عند بوابة القصر عندهم ربكة. مشينا من الصالة هذه ودخلنا على غرفة عمليات في المستشفى، وكان الملك فيصل الله يرحمه على طاولة العمليات. قلت لها طال عمرك صوب إطلاق نار، قالت مات. في حالات اختطاف إما قبل ولا أثناء ولا بعد تلك الحادثة لوزراء ومسؤولين آخرين من دول أخرى، أن هناك عداء معلن من قبل هذه الجهات ضد المملكة وأصدقائها في المنطقة.